اللهم يا خير الراحمين ارحمنا، اللهم يا أرحم الراحمين ارحمنا، ويا خير الرازقين ارزقنا، ويا أكرم الأكرمين أكرمنا. اللهم عزنا ولا تذلنا، وارفعنا ولا تضعنا، وزدنا ولا تنقصنا. اللهم ارحمنا ولا تحرمنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى